شركة بوجاتي الشهيرة والعريقة في مجال صناعة السيارات أعلنت من فترة قريبة جدا عن أسرع عربية في العالم بعد ما انتهت تماما من تصميمها، واللي بدأ تقريبا من سنتين. تصميم العربية دي بدأ تحديدا في سنة 2019 لما تم الإعلان عنها في معرض جنيف الدولي للعربيات. بوجاتي بقى سمت العربية بتاعتها دي السيارة السوداء، وهيكون سعرها حوالي 18 مليون جنيه، يعني بالمصري كده حوالي 260 مليون جنيه. وهتيجي العربية دي بموتور قوته 1600 حصان بالظبط زي ما سمعت كده. المهم في وسط كل الأحداث دي بوجاتي قررت إنها تخرج علينا بحركة تسويقية مش جديدة عليهم، لما قررت إنها تعمل سباق كده بين عربية بوجاتي شيرون واللي هيتعمل منها 20 نسخة بس في العالم، والطيارة القوية جدا الفرنسية اللي هي الشهيرة الرافال. ودي مش أول مرة بوجاتي تفكر كده، لأن في سنة 2007 بوجاتي عملت سباق تصارع ما بين عربيتها من موديل فيرون وطيارة برضو مقاتلة. بس الموضوع مختلف جدا، لأن حسب ما أعلنت بوجاتي فهو السباق ده معمول لتخليد ذكرى مجموعة سائقي بوجاتي واللي انضموا لقوات الطيران الفرنسية في بداية القرن العشرين، واللي تابعوا الأحداث دي استغربوا إن شيرون اللي بتيجي بمحرك سعة 8 لتر و1500 حصان وعزم دوران 1600 نجحت إنها تتغلب على الرافال في نهاية السبق. والرافال سرعتها بتعدي 1.6 ماخ، يعني بقوة تعادل تقريبا 5646 حصان تقريبا. وبالرغم من الفوز بوجاتي شيرون في السباق ده، إلا إن الطيار اسمه إتيان واللي كان بيقود الرافال ده أكد إنه السباق ما كانش عادل، وده بسبب الضيق وقصر المكان السباق، واللي تسبب في منح الأفضلية للعربية البوجاتي اللي وصفها بأنها أسرع عربية في العالم. وبغض النظر عن كلام كابتن إتيان، هيفضل التاريخ يحكي إن بوجاتي شيرون فازت في سباق التصارع مع طيارة مقاتلة من طراز رافال الفرنسية متعددة المهام، واللي بتنتمي للجيل الرابع من الطيارات، واللي بتصنف على إنها واحدة من أهم المقاتلات الجوية في العالم.